ذكر الطفوف ويوم عاشوراء منع جفوني لذة الإغفاء الحسين بكربلاء. أيوة حسين أغرى دموع العين بالإجراء لم أنسه لما سرى من يثرب بعصابة من رهطه نجباء حتى أتوا أرض الطفوف فدتهم أرض الطفوف وأرض كل بلاء الجواد ولم يسر فغدا يقال لصحبه الخلصاء يا قام اسم الأرض قالوا ليل قالوا اصبحوا عنها من غير خفاء قالوا تسمى كربلاء فتنفس وجهه الصعداء وقال ها هنا محال فنائي وين المصيبة يا مولى عطية قال صبت الرسول بكربلاء تحير نجي. بارك الله لتلك الأصوات التي كانت لنا صبت الرسول بكربلاء تحير نجي ونادى شو اسمها القاع يا ليوث الحري قالوا يا ابو السجاد اسمها الغابري ولها اسم عند الخلايق شطلف مع نواو العقار يا سيد السحر قلهم وقلب من الوجد يسعر لهي بلش اسمها غير هذا يا صنع قال وطفا فوق كربلاء يا ابن الأمة قلهم تنزلوا غير هذه الأرض ما وقالوا لزينب تستعاد إلها المصيب وضع النبه الفضاء ونصبخ يمنه وبهدا يسباع الحرام نزلوا حرام معلوم عند بهالأراض ينسفك دم موعود بيها وعدي من الله وحبيب إن كان هذه كربلاء بشرب بلا
لو ترى لحد علامات المنع لازم بجانبها النهار نقضي ظمه واجسادنا تبقى على الغبرة رهينة كم شباب ما يهنى بشباب بيض المعفور تبقى عرايا وما لها قبور هذي مصارعنا وعادنا يوم عاشور طير المنون اسمع على راسي نعيبة طن بخيام بكربلاء طن بخيام بكربلاء مهجة المخت ودارت عليه جنود ومياه وظل محتر ودموع تصب فوق خده ويلي مثل الامطر وقبال وجهه ينتخي كبش الكتيبة حسين